عندها خاصية في كل شيء. في l'embouteillage مثلا تنجم تعمل عليه غنايه. عندنا برشا غنايات في صفاقس ولا برشا امثال ما عندهم حتى معنى، ولا الكلمات نتاعهم صعاب ولا تو ما نلقاوش المعنى نتاعهم. تبعونا في هذه الكل في على الطاير مع سامي مزغني. mouvement ياسر، كراهب كثرت، موتورات كثرت. هي كانت توصفها بغنايه l'embouteillage، شنو تقول لها؟ غنايه لفي لفي. لا، هاتيلا هاتيلا l'embouteillage. لا، ما نعرف. مع بعض. لفي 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 لله العرافة لله وكفي كفي. اذا كانت توصفها بغنايه، شنو هي الغنايه؟ embouteillage embouteillage، زحمة يا دنيا زحمة. يا دنيا زحمة زحمة وتاهوا الحبايب. والله l'embouteillage راك ترى فيه تو، وقت شقان الفطر العباد تجري بكراهب واحد وكل شيء. تجري ها؟ تجري برشا يا اخي. اعطيني غنايه على l'embouteillage. لا، ما عنديش غنايه على l'embouteillage. غنايه. لفي بينا يا دنيا. l'embouteillage l'embouteillage، والله ديما ما ثماش l'embouteillage l'embouteillage، يعطينا سامي عيشاش. شنو هي الحبابة وشنو هي الكبابه؟ مين الحبابة؟ انا ما جبناه كان بالسيف. كلمة حبابة ايش معناها؟ حبيناه. وكبابه؟ كبيناه. شنو هي الحبابة؟ يعني حبابة والكبابة، يعني الجماعة اللي نقولوا احنا لما تلمدوا بيه الحباب، فهمتني؟ هذم الحباب الحبابة. هو اصلا شو ايش معناتها حباب وكباب؟ يعني يقرقوا بيه نقولوا احنا. لا لا، على بالي، اما نحب الترجمة الحرفية لكلمة حبابة والكلمة كبابه. كبابه شو معناها؟ كبابه كبابه كبابه، كان جيت ترجع للاصل الكبابه احنا في الجنوب، انا ولد الجنوب. الكبابه عندنا نوع من الشريحة. الحبابة معناتها ربي حبه، والكبابه يكب سعدة ان شاء الله، صب عليه سطل الماء وتعدى روحه يقوم بالباقي. والله. تلحليح تلحليح قالت لك حبابة كبابه. اعطيني شو معناها حبابة وشو معناها كبابه، معناها باش نفهموا بعضنا معناها. حبابة حب، والكبابه هيك اللي كيما يعملوها في الحرقوس، ثم واحدة اسمها كبابه يعملوها في الحرقوس. الحرقوس مقوبه هيك ها؟ هاي حبابة كان دوره كل فلفلاك حلميه كبيرة كعبر. اسمها كبابه. كبابه. بالحبابه والكبابه. الحبابة يمكن الناس اللي تحبه. والكبابه؟ والكبابه الناس اللي تكبوا. الناس اللي تكب عليه، تكب عليه يعني تكبر بيه، تكب عليه، يقول لك فلان كب على سيده، يعني حمله يعني. شو معناها بالحبابه والكبابه؟ بالحبابه يقرقوا به هكا، عبارة يلحنسوا عليه. تعرف المعلومة معناها؟ اي normalement ان شاء الله. بالكبابه يتعدوا l'étape اللي من بعدها بالضرب بالعصا. شنو هي الكبابه هي؟ عصا يضربوا بها. هي شنو؟ كيفاش شكلها؟ عصا طويلة هكا حاجة. كيفاش شكلها الكبابه هذه؟ يد البازين. البازين هكا يضربوا بها. هذيك اسمها الكبابه. كبابه. يقول لك ما قيمناه كان بسيدي وسيدي. شكون سيدي وسيدي؟ انا اللي نقوم كان بسيدي وسيدي. تبركا بالاولياء الصالحين، سيدي وسيدي. ما هذا السيد راقد هما، هيا سيدي عبد القادر، هيا سيدي منصور، هيا سيدي الجيلاني، هيا سيدي ها؟ بلا قيموا بالاولياء الصالحين. قيم هذا راقد وانت باش تقيموا بالاولياء الصالحين. تبركا. اي قولهم سميهم له الاولياء الصالحين. يا سيدي عبد السلام قوم، يا سيدي جيلاني قوم، يا سيدي علي الكراي قوم، يا سيدي بوعكازين قوم. سيدي بولوذان. يا تما عاد زين قال له بولوذان. عرفوا سيدي بولوذان؟ بابا كان بوعكازين. سيدي وسيدي هذوكم شكون هما؟ الحبابة والكبابه. صغير بازرة وغناو لك ديقنقش يا ديقنقش. اي غناو لي. شكون ديقنقش؟ ممثل. ممثل. ديقنقش ممثل؟ ولا في الصور متحركة ماما. غنيها ترى. ديقنقش يا ديقنقش وين جيت البارح في جوي صلاح واش كليت التفاح والنفاح يا قريصة الملاح. يا شكون؟ يا قريصة الملاح. هز يدك من الطبق لا تتحرق. ديقنقش. دين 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 ديقن ديقن ديقنقش. ايش قاعد ايش؟ وين بيت البارح في جنين صالح اشكاليت التفاح والنفاح والقوارص عالصباح. قوارص. بلاد العربي. ما هي. لا حول ولا قوة الا بالله. احضر ميقالو يا سوزان، احضر ميقالو يا سوزان، يقاتل الاشرار ويتخدل ميقالو يا سوزان. هيك هو خويا سامي، ان شاء الله ربي طيبة. شيء طيب وان شاء الله ربي مبروك. فعلا طاير درنا بكم تقريبا في الثنية الكل اللي في صفاقس، ومازال برشا جو، برشا ضحك وبرشا ضمار، ديما فعلا طاير مع سامي مزغني.